Maroc TV présente. مع اتصالات المغرب العروض صح وسخاوت بصح. اتصالات المغرب عالم جديد يناديكم. ايوا غنبقاو هنا 4 ايام. جبتي غير ماكينه وحده ديال الحسانه، كيف غدير باش تحسن كل يوم؟ ما تخافش، عندي جيلات بلودو. جيلة بلودو فيها جوج المواس مغلفين بالكروميوم باش غير ماكينه وحده تعطيك حتى ل4 المرات حسانه مريحه. هذه هي الحسانه ولا بلاش؟ جيلة بلودو حسن حتى ل4 المرات غير ماكينه وحده. جيلات ما يستحقه الرجال. يلا كول. يلا الدراري يلا حيت في الرياضه ما نقدروش نوصلوا بوحدنا. المغربيه للالعاب والرياضه كتدفع كل ارباحها للصندوق الوطني لتنميه الرياضه باش ترافق الرياضه الوطنيه وجميع اجيال الرياضيين. MDGS معا بروح رياضيه. انت صاحبي وعشيري، عمرك ما خويتي بيا، عزيز عليا وديما معاوني، ما عمري نفرط في حقك وما عمري نخطاك، وديما نتهلا فيك باش ديما تهلا فيا. كتبغيو الكادو ديالكم؟ تهلاو فيه بغازوال باور ماكس الجديد ديال افريقيا اللي كينقي لي زانجيكتور، والنتيجه الاقتصاد في الاستهلاك والحفاظ على الموتور ونقاوته فحال النهار الاول. افريقيا، الاختيار الصائب. مرحبا بكم اعزائي المشاهدين مباشره من مركب محمد الخامس بالدار البيضاء. لحظات وتنطلق الجوله الثانيه من المباراه اللي كتجمع بين فريقي الوداد البيضاوي وشباب الريف الحسيمي برسم الجوله السادسه من البطوله الاحترافيه. فريق شباب الريف الحسيمي اللي كيخوض هذه المباراه وبقية أمامه 45 دقيقة أخرى سيخوضها ب10 لاعبين فقط. قلت كيخوضها لحد الآن ب10 ديال اللاعبين بعد طرد الظهير الأيسر اللاعب الرواني في الدقائق الأولى من هذه المباراة. فريق الوداد البيضاوي متقدم لحد الآن بجوج الأهداف لصفر، والنجم لحد الآن ديال المباراة هو أمامنا اللاعب رضا الهجوج اللي سجل جوج ديال الأهداف، وهذا الثاني الهدف الثاني بعد ما راوغ الحارس وأرسل الكرة الشباك رغم محاولة ديال زايد لمنع الكرة من الدخول، لكنها تستقر في نهاية المطاف داخل الشباك معلنة عن الهدف الثاني في المباراة لفائدة فريق الوداد البيضاوي. وسنتابع بعد قليل التيفو ديال فريق الوداد اللي رفعوا في هذه المباراه. الجمهور الودادي اللي حضر يمكن نقول تقدر لحد الان الجمهور بحوالي 3000 حتى ل 4000 متفرج. تغيير في صفوف فريق شباب الريف الحسيمي، تغيير اللي كيطمح من وراء المدرب السيد مصطفى مديح لاعطاء دفعه للخط الامامي ديال الفريق الحسيمي. اللي دخل هو اللاعب رشيد حسني، وهناك تغيير اخر في صفوف فريق الوداد البيضاوي ايضا، والتغيير الثاني في صفوف فريق الوداد البيضاوي هذا فالعبدو خضر هو اللي كيدخل في صفوف فريق الوداد البيضاوي بعد ما كان تغيير اول في الجوله الاولى. بلال اسوفي كان دخل مكان لاعب الكارتي في الجوله الاولى. اذا لحظات وتعطى اشاره انطلاق هذه الجوله الثانيه والكره مع فريق الوداد. نذكر مره اخرى بان المداخل هذه المباراه تخصص بكاملها حسب المسيرين ديال فريق الوداد البيضاوي لمؤازرات اللاعب السابق ديال فريق الوداد عبد الحق ايت العارف. كره في وسط الميدان لفائده الوداد اللي كيلعب ب 10 ديال او ب 11 لاعب بالاحرى مقابل 10 ديال اللاعبين ديال شباب الريف الحسيمه. والوداد متقدم بهدفين لصفر، يضاف الى الطرد واللاعب
لاعب ب10 لاعبين في فريق شباب في الحسيمه، فهو ممكن نقولوا انه عانى قبل الوصول لمدينه الدار البيضاء. كنعرفوا انه خاض يوم الاربعاء الماضي ربع نهائي كاس العرش مدينه الحسيمه امام فريق نهضه بركان، تعادل بهدف لمثله، و بعدها غادر يوم الخميس مدينة الحسيمة على متن الحافلة في اتجاه مدينة الدار البيضاء. ولكم أن تتصوروا المتاعب التي يكون قد عاناها اللاعبون في الحافلة من مدينة الحسيمة إلى مدينة الدار البيضاء. لاعب حسني دخل قبل قليل، كرة للجهة اليسرى عند فوتوغوما الظهير الايسر لشباب الريف الحسيمه. محاوله سعيد الزايدي كتضيع منه الكره. محمد بن رابح، ابراهيم النقاش، ابراهيم للجهه اليمنى، فال عبدو، فهو خدم مكان ديال اللاعب الارجنتيني غوستافو كقلب هجوم ديال فريق الوداد البيضاوي. الكره للجهه اليمنى، عبد اللطيف نصير، فال كيسقط لكن ما كاينش خطا، كترجع عند لاعبي فريق شباب الريف الحسيمي. كره في وسط الميدان لكن تدخل الدفاع بكل هدوء، كيسترجعوا اللاعبين ديال فريق الوداد البيضاوي الكره. يوسف رابح، ابراهيم النقاش، كتضيع الكره وضربه خطا لفائده فريق الوداد البيضاوي. يذكر بالاحتياطيين ديال الفريقين. بالنسبه لفريق شباب الريف الحسيمه هناك عصام الحلافي، عبد الرحيم مقران، رفيق الماموني، رشيد حسني، ياسين بيود، محمد الرعدوني، وعمر ديوب. ورشيد حسني دخل قبل قليل. فريق الوداد هناك محمد عقيد كاحتياطي، حارس مرمى امين العطوشي، انس الاصبحي، صلاح الدين السعيدي، بلال الاسوفي اللي دخل في الجوله الاولى، ياسين الكحل، وفال عبدو اللي دخل قبل قليل. كره الان مع فريق شباب الريف، و تمريره إن لم تكن سديده بعيده عن المرمى ديال الحارس بدر الدين بن عاشور، 20 سنه، 186. محمد بن رابح الجهه اليسرى عند بكاري كوني، هناك مطالبه من فال. انطلاقه في هجمه سريعه لفائده فريق الوداد البيضاوي، تمريره وتدخل للحارس هذه المره. التمريره كانت جميله من اللاعب رضا الهجوج في اتجاه فال عبدو. ما كاينش ضغط كبير على الدفاع ديال فريق الوداد البيضاوي. بكاري كوني، بلال الاسوفي، بلال لاعب فال كتضيع منه الكره، كيسترجع اللاعب حسني عند الجهه اليمنى، وهشام العمراني يتدخل، وكره في التماس لشباب الريف الحسيمي. لومباركي عند اللاعب حسني، بناء هجومي ما كملش بالنسبه لفريق شباب الريف الحسيمي، انما حذاري من الهجمات المضاده ديال فريق الوداد البيضاوي. عبد اللطيف نصير، هشام العمراني، نذكر بان مركب محمد الخامس بالدار البيضاء سيخضع لإصلاحات لمدة أسبوعين، وبالتالي ففريق الوداد والرجاء سيلعبان مباراة لكل فريق خارج
مدينة الدار البيضاء. فريق الرجاء البيضاوي اللي غيلعب هذا المساء عن الساعة 7 مساء مباراته برسم الجولة السادسة بمدينة أكادير أمام الحسنية. تمر الكرة وتسلل، هناك تسلل على اللاعب بالهجوج. قلت فريق الرجاء سيلعب مباراته برسم الجولة السابعة بمدينة أكادير أمام أولمبيك خريبكا. فريق الوداد سيرحل في الدورة القادمة لمدينة بركان، ثم يستقبل فريق شباب أطلس خنيفرة. لما الاستقبال سيكون ربما بمدينة الجديدة. كرة مع فريق شباب الريف الحسيمي. زكريا زاهد قلت لي ينتقل على سبيل الإعارة من الوداد لشباب الريف. المباركي حلفي أسامة، محاولة كتضيع منه الكرة وضربة خطأ يقول الحكم لفائدة اللاعب الحلفي. سعيد الزايدي. المباركي صحت نوع من الجرأة عند لاعبي فريق شباب الريف الحسيمي. تمرير رجال اليسرى، محاولة لفائدة فريق الشباب، محاولة عبد الكريم بن هنية كيرجع الكرة كتبقى خطيرة. فوتوكوما يسدل ولكن الكرة كترتطم بالمدافعين ديال فريق الوداد البيضاوي. كان ضغطونا على الدفاع ديال فريق الوداد البيضاوي. كانت جرأة شجاعة من لاعبي فريق شباب الريف الحسيمي اللي ابانوا عن التخوف يمكن نقول في الجوله الاولى. مما زاد ذلك التخوف اتساعا هو الطرد اللي تعرض له الظهير الايسر ديال فريق شباب الريف الحسيمي. انطلاقه في هجمه مضاده لفائده فريق الوداد عند اللاعب الهجوج. كل ما مسك الكره الا وتحركت الجماهير في جنبات مركب محمد الخامس. ضربة خطأ لفائدة اللاعب رضا الهجوج. أعداد الجماهير زادت مقارنة مع الأعداد اللي كانت في الانطلاقة ديال المباراة. قاسمي، أيوب، محمد بن رابح. كرة في وسط الميدان ممتازة من اللاعب الهجوج. كرة عند الهجوج ممتازة، كاد يدخل المعترك ولكن تدخل جيد ديال زكريا زاهد. انتبه الخطورة اللي كيشكلها اللاعب الهجوج. إذن ركنية أولى في الجولة الثانية لفائدة فريق الوداد. تلعبت بسرعة ولكن تدخل الدفاع. كان بكري كوني في انتظار هذه الكرة. أسامة الحلفي كيوجد الحل عند اللاعب المباركي ما كتضيعش منه الكرة. اللاعب المباركي قصير القامة لكنه صاحب قرارات وإصرار كبير. كرة الآن لفائدة فريق الشباب السيدة ولكن كترجع من عبد الكريم بن هنية. كانت المحاولة هذا اللاعب الهجوج الآن كيسقط لكن ما كاينش خطأ. زكريا زاهد الزايدي. الجهة اليسرى فوتوكوما. وخطأ لفائدة فريق شباب الريف الحسيمي. اللاعب أسامة حلفي. المباراة أصبحت نوعا ما متكافئة بين الفريقين. هذا مخرج فريق شباب الريف الحسيمي ذاك التقوقع الدفاع ديالو، التخوف يمكن نقول التخوف كان مبالغ فيه بالنسبه لفريق شباب الريف الحسيمي، ولكن هنا يقول الحكم كره خرجات. تماس لفائده فريق الوداد البيضاوي.
ابراهيم نقاش، هشام العمراني، نقاش. كل هدوء اللاعبين ديال فريق الوداد البيضاوي ما متسرعينش، معهم الحق في ذلك لانهم متقدمين بهدفين ل0. كيبقى الضغط على اللاعبين ديال فريق شباب الريف الحسيني البحث عن نتيجة أخرى غير الهزيمة. تمريرة للجهة اليسرى، محاولة ما كيعلنش الحكم على خطأ كان بإمكانه ربما، ولكن شاف أن الكرة بقات مع فريق الوداد البيضاوي عند لاعب أصوفي، بلال أصوفي. كان التعامل ديال الكره ما كان جيد. اللاعب أصوفي مرة أخرى، بلال أصوفي كتلقى الكرة في الجهة اليسرى، محاولة للمراوغة، دخول بكاري كوني ديال اليسرى عند اللاعب القاسمي. بكاري كوني كيغير الكرة للجهة اليمنى، عبد اللطيف نصير بطريقة رائعة كياخذ هذه الكرة. اللاعب النصير ماذا سيفعل؟ كيرجع للوراء محمد بالرابح الجهة اليسرى، قاسمي بالرابح مرة أخرى، تمريرة ولكن هذه المرة تدخل لاعب سليمان فوتوكوما ولكن ما كيمرش لاعب فوتوكوما، كتضيع منه الكرة، دخول المعترك، الكرة للجهة اليمنى، تغطية من لاعب فوتوكوما وكتضيع الكرة على فريق الوداد البيضاوي. 5 متر و50 لفائدة شباب الريف الحسيني، والشباب اللي كيحتل لحد الآن المرتبة ال10 ب5 نقاط فقط، إلى جانب أندية أخرى كالجيش الملكي، شباب أطلس خنيفرة واتحاد زمولو خميسات. وشباب أطلس خنيفرة انهزم هذا اليوم 3-0 بمدينة قنيطرة أمام النادي القنيطري. كرة الشباب، تمريرة ولكن تدخل الدفاع يوسف رابح، تماس لشباب الريف الحسيني. سعيد الزيدي، أسامة الحلفي، تماس مرة أخرى لفائدة فريق الوداد. يقول الحكم هذه المرة وما تكون الكرة قد لمست الحلفي طوشاك كما نلاحظ غير راضي ربما على الأداء لحد الآن ديال فريق الوداد البيضاوي، هو الذي مطالب بوضع بصمة أكثر وضوحا على مدار التاريخ ديالو، الإنجازات ديالو على المستوى الأوروبي. يدرب بلاد الغال، درب فريق الوداد البيضاوي او بالاحرى فريق ريال مدريد اللي كيلعب في هذه الاثناء كلاسيكو امام برشلونه. درب ايضا بفرنسا خاصه فريق سانت إتيان كان كيلعب كمهاجم. بالكره مع فريق الوداد، طوشاك مطالب بوضع بصمه اوضح خاصة على النهج الهجومي ديال فريق الوداد البيضاوي. هنا تسلل على اللاعب أصوفي، عنده ملاحظات المدرب طوشاك على اللاعبين ديالو. طبعا يطالب اللاعبين بالنزوع أكثر نحو الجهة اليسرى. فعلا هذا هو اللي شفنا الآن، 3 ديال اللاعبين الوداد فهما التحقوا بكثافة بالجهة اليسرى. العمراني في وسط الميدان تضيع منه الكرة، اللي غادر الميدان قبل قليل هو اللاعب عبد الفتاح الفخوري داخل المكان ديالو اللي اللاعب رشيد حسني. انطلاقه من الجهه اليمنى لفائده فريق الوداد، الهجهوج عند عبد اللطيف نصير كيمرر، ما خرجاتش الكرة،
هذه تكون الكره في الشباك. كره اخرى كتبقى خطيره، بلال اسوفي كيسدد ولكن كورتو بعيده على المرمى ديال الحارس طارق اوطاح. هذه كانت اخطر عمليه في الجوله الثانيه لفريق فريق الوداد. نتابع مره اخرى، كان وراها اللاعب عبد اللطيف نصير، اللاعب السابق ديال الشباب المحمديه ديال الفتح الرباطي ديال المغرب الفاسي. والتسديده كانت اللاعب بلال اسوفي، قلت اللاعب السابق ديال النادي القنيطري ولاعب المنتخب الوطني لكره القدم داخل القاعه. كرة جانبية لفائدة فريق الوداد. رضا الهجوج نجم المباراة لحد الآن، جوج ديال الأهداف وراء الكرة. محمد بن رابح ولكن كورته بعيدة كثير على المرمى ديال الحارس طارق اوطاح ديال 5 متر و50 للفريق الحسيمي. تلعبات الكرة زكريا الزاهد، رجع مرة أخرى عند اوطاح. العمراني والحارس بن عاشور. كرة للجهة اليمنى ترجع بسهولة عند لاعبي فريق الشباب الريف الحسيمي. المباركي احتفظ بالكرة كثير، ما كانش خطأ. هذه هجمة لفائدة فريق الوداد وتدخل اوطاح. كانت الرؤية جيدة بالنسبة لحارس المرمى، لأنه لو تأخر في المرمى ديالو كانت تكون أخطر الكرة، ولذلك فهو كان مصيب في القرار ديالو ومغادرة المرمى، لأنه كان اللاعب بوبكر كان بكر يكون عفوا كان قريب يدخل منطقة العمليات. هنا عبد اللطيف نصير يمرر كرة أرضية، فرصة تسديدة ولكن هناك الحارس اوطاح. كانت تسديدة مرة أخرى من لاعب الهجوج اللي بقى ملقى على الارض، ربما كانت اصابه من جراء هذه التسديده. وتماس لفائده فريق الشباب الريف الحسيمي. تلعبات الكره ولكن الحكم لم يعلن عن ايقاف الكره، لانه اللاعب ديال الوداد مازال ملقى على الارض، وفي نهايه المطاف اللاعبين ديال الشباب كيخرجوا الكره. هناك مطالبة بالتغيير من جانب اللاعب الهجوج. ربما كانت الإصابة. نتابع مرة أخرى، كانت المحاولة التسديد هنا كانت الإصابة. أكيد أن الوداديين سينزعجون، سيصابون بالقلق جراء هذه الإصابة ديال النجم ديالهم اللاعب رضا الهجوج. الامل هو ان تكون الاصابه خفيفه بالنسبه لهذا اللاعب الكبير اللي مسجل جوج ديال الاهداف لحد الان في هذه المباراه. طوشا 65 سنه ديال الزوجه ديالو. تبعيه ايضا المباراه بان التصوير تلتقط كل صغيره وكبيره لهذه المباراه من التغيير القادم في زون فريق الوداد البيضاوي. تم اخراج لاعب الهجوج على نقاله نظرا للاصابه اللي تعرض لها.
يعود يترجل يسير على رجليه، ومؤشر جيد على الأقل في هذه الأثناء بالنسبة للاعب الهجوج، معنى أن الإصابة ليست بتلك الخطورة. ونتابع بالمناسبة هنا الهدفين اللي سجلهم اللاعب رضا الهجوج في شباك شباب الريف الحسيمي في هذه المباراة لحد الآن. كان تغيير دخول اللاعب ياسين الكحل مكان اللاعب رضا الهجوج. الدقيقة 67 من عمر هذه المباراة، دائما 2-0 لفائدة فريق الوداد. المباراة لحد الآن كتمشي بأسلوب نمطي، ما فيش إبداع باستثناء الانطلاقات الجيدة والسريعة اللي كان كيقوم بها اللاعب الهجوج. فالمباراة في بصورة ثقيلة عادية جدا. ما كاينش داك الانخراط الكلي ديال لاعبي فريق الشباب الفحوسي في العمليات الهجومية، فهو كينقص بطبيعة الحال، الشيء اللي كينقص أيضا من القيمة التقنية ديال المباراة. بكري كوني تمريرة، ولكن هناك تدخل دفاع اللاعب الزايدي، لكن مغامرة من المدافعين يخرج بها اللاعب تاج الدين المنور بالتجربة ديالو، كيحول الموقع ديال الكرة للجهة اليسرى. فوتوكوما وضربة خطأ يقول الحكم لفائدة اللاعب كوروما فوتوكوما الظهير الأيسر ديال فريق الشباب الريف الحسيمي. هنا تغيير آخر في زوج فريق شباب الريف الحسيمي، أسامة الحلفي كيخرج كتر مكانه للاعب ياسين بيوض. كما قلت في الجوله الاولى فكانت مبادره جيده ايضا من الصحفيين والمصورين اللي كيقوموا بالتغطيه ديال هذه المباراه. كانت مباراه جيده، مبادره جيده انسانيه باداء التذكره ديالهم، كان مساهمه منهم. هذه فرصه لفائده فريق الوداد البيضاوي، كان خطا من الدفاع ولكن لم تستغل الكره بشكل جيد. قلت كانت مبادره منهم للمساهمه قدر الامكان التخفيف من وطأة الازمه الماليه اللي كيعاني منها اللاعب ديال فريق الوداد البيضاوي عبد الحق ايت العارف. اذا مرت بردا وسلاما على الدفاع ديال الفريق شباب الريف الحسيمي. المحاوله اللي تحت قبل قليل لفريق الوداد البيضاوي، كانت الدفاع ديال الشباب كان ارتكب خطا قسمي، والحارس بن عاشور ياسين الكحل، تمريره ممتازه اتجاه اللاعب بكري كوني، كيبقى وسط وجه الحارس، و هدف اقل ما يقال عنه انه جميل جدا وحمل بالاساس البصمه ديال اللاعب بكري كوني. 3-0 لفائده فريق الوداد. المسجل امامنا اللاعب فال عبدو، ولكن اللي قام بالعمل في العمق، العمل الجيد اللي قام به هو اللاعب بكري كوني. في الوقت اللي كيبقى الظهير الايسر ديال فريق الوداد البيضاوي ملقى على الارض ايوب القاسمي، هذا احتكاكه مع احد اللاعبين ديال فريق شباب الريف الحسيمي. اذا 3-0 لفائده الوداد. نتابع مره اخرى يعني التوغل والانطلاقه من جديد، يعني زاد الايقاع ديال السرعه ديال اللاعب بكري كوني باش قطع الشك باليقين بالنسبه للمدافعين ديال فريق الشباب الريف الحسيمي، وكيهيئ كره لفال عبدو اللي وجد نفسه وجها لوجه مع الشباك امام انصار فريق الوداد البيضاوي، من ضمنهم الوالد ديال عبد الحق ايت العارف اللي كيحضر هذه المباراه.
إذن 3-0 لفائدة فريق الوداد. ودقيقة 71 الآن، يعني ما كاينش مجهود كبير ديال فريق الوداد في هذه المباراة، ولكن كاين النتيجة. يستغل كما يجب فريق الوداد البيضاوي الظروف ديال فريق الشباب الريف. قلت فهو انتقل مدينة الحسيمة لفريق الدار البيضاء على متن الحافلة يوم الخميس الماضي. كيلعب المباراة منذ دقائقها الأولى ب10 لاعبين فقط بعد طرد الظهير الأيسر. فكل عوامل خلات الماموريات سهل نسبيا امام فريق الوداد البيضاوي، وان كان فريق الوداد البيضاوي ماشي هو الفريق ديال السنه الماضيه وحتى السنه اللي قبل. فريق الوداد البيضاوي اصبح متماسك، اصبح مهاب الجانب هذا الموسم. بعدما عادت الجماهير ومنحت الدفء اللازم للشبان ديال فريق الوداد البيضاوي. كوروما حاول استغلال الامكانيات البدنيه الشخصيه ديالو، لكن لم ينجح. اسمع الان هجمه مضاده لفائده فريق الوداد البيضاوي عند ياسين الكحل. ياسين وان كان 4 ديال المدافعين كتضيع منه الكره، كتدخل سليمان وضربه خطا لفائده فريق الوداد. هذه الجماهير الوداديه منتشيه بالنتيجه لحد الان. قلت اصبحت الاعداد تقدر بحوالي 5000-6000 متفرج الان. مناسبة نذكر بالنتائج وايضا بقيه برنامج هذه الجوله السادسه. بالامس فريق اولمبيك خروج كان هازم بميدانه امام فريق المغرب التطواني بهدف 1-0، الشيء اللي مهد الطريق امام المغرب التطواني للانتقال للمركز الاول بمفرده من مجموعه 12 نقطه في انتظار المباريات المتبقيه هذا المساء وغدا، اي المباريات اللي كتستهم بالاساس الانديه اللي كتحتل المراتب الاولى. حتى فريق الوداد الان اصبح في المرتبه الاولى، و يعني اصبح صعيب جدا باب المستحيلات ان فريق شباب ريف الحسيمي يمكن يمنع فريق الوداد من تحقيق هذا الفوز. قد ينجح في تقليص النتيجه، ولكن قد لا ينجح تماما في منع فريق الوداد من تحقيق الفوز، وبالتالي فريق الوداد الذي يصبح هو ايضا في الصداره ب 12 نقطه الى جانب فريق المغرب التطواني في انتظار المباراه اللي غتجرى هذا المساء بين الرجاء وحسنية أكادير مدينة أكادير، وفي انتظار أيضا المباراة تجرى غدا بين فريق الفتح والكوكب المراكشي أحد أندية القسم أو أحد أندية الصدارة أيضا فريق الكوكب. قلت نادي القنيطري فاز هذا اليوم بحصة كبيرة على فريق شباب الخنيفرة ب3-0. فريق أولمبيك أسفي غدا في مباراة لن تكون سهلة بتاتا أمام فريق الجيش الملكي، والدفاع الحسني الجديد أمام فريق اتحاد الزموري للخميس. هذا تغيير آخر في صفوف فريق شباب الريف الحسيمي، دخول اللاعب أو خروج اللاعب المباركي ودخول اللاعب عبد الرحيم مقران. كاينش الاختيارات كثيره عند المدرب سيد مصطفى مديح. قلت بالنسبه لبرنامج الغد فريق الدفاع الحسني الجديد يستقبل الاتحاد الزموري للخميسات، والمغرب الفاسي في مباراه تغري بالمتابعه. المغرب الفاسي امام نهضه بركان ينازل غدا في منافسات البطوله الاحترافيه، ونازل يوم الاربعاء القادم بمدينه بركان في نصف نهائي كاس العرش ذهابا على ان تقام مباراه الاياب بعد اسبوعين مدينه فاس. هذه فرصه بيض محاوله للتجاوز، كيحصد بالكره ديالو لانه الممر كان مقفل من جانب المدافعين ديال فريق الوداد البيضاوي، وتغيير اتجاه الكره الجهه اليسرى عند لاعب كوروما فوتوكوما كيتقدم يسدد، ولكن كرته بعيده على المرمى، كانت قويه ولكنها كانت بعيده على المرمى ديال الحارس بدر الدين بن عاشور.
طرف تماس فائدة شباب الريف الحسيمي. المقابلة القادمة للوداد ستكون مثابة رحلة متعبة صوب عاصمة الليمون منزلة ظاهرة بداية الموسم نهضة بركان، ثم يستقبل أولمبيك خنيفرة. قلت المباراة التي قد تجرى بمدينة الجديدة. المباراة القادمة بالنسبة شباب الريف الحسيمي فستكون أمام فريق الفتح بملعب العرسي بالحثيمة، ثم يرحل لمنازلة الكوكب المراكشي، مما يعني أن فريق الشباب تنتظر أيام صعبة للغاية. مرة أخرى هناك إصابة أحد لاعبي فريق الوداد محمد بن رابح. احتكاك مع اللاعب حسني. فريق شباب ريف حسيمة كيبقى في غنى عن قرارات صعبة أخرى من جانب الحكم خالد النوني. لم تكن هناك حاجة لهذه الحركة من جانب اللاعب حسني رشيد حسني. هنا ضربة رأسية وكرة خارج المرمى 5 متر و50 اللاعب بلال أصوفي. دخلنا أوقات حاسمة من المباراة. دقيقة 79 نتيجة 3-0 لفائدة فريق الوداد، وضربة خطأ لفائدة حتى الأمور كانت سهلة بالنسبة للحكم السيد خالد النوني. كانت قراراته كلها كانت صائبة بما فيها طرد ديال الظهير الأيسر اللاعب سعيد الرواني. هنا ضربة خطأ لفائدة فريق شباب الريف الحسيمي. وكانت ورقة صفراء أخرى بالنسبة لفريق الوداد. الأولى كانت لبكاري كوني، هذه الثانية أعتقد لي لاعب عبد اللطيف نصير. إذا الكرة ثابتة لفائدة شباب الريف الحسيمي. اللاعب رشيد حسني اللي دخل في هذه الجولة الثانية نفذت الكرة، ولكن كيدخل الدفاع كترجع مرة أخرى عند اللاعب حسني، كتضيع منه الكرة، كيمشي لاعب الكحل. تمريرة من اللاعب الكحل عند بكاري كوني، كانت ذكية من اللاعب بكاري كوني لأنه شاف هز العين ديالو، شاف أن اللاعب أصوفي كان في وضعية جيدة. لو مرت الكرة غادي يوجد نفسه اللاعب أصوفي وجه لوجه مرة أخرى مع الحارس أوطاح. كرة مع لاعب فريق الوداد محمد بن رابح، الجهة اليسرى عند القاسمي. بن رابح مرة أخرى، اللاعبين اللي تجددت العقود ديالهم مع فريق الوداد، رضا الهجوج الحارس بن عاشور، يوسف رابح الأصباحي الكارتي القاسمي كوني نقاش والحسوني، هادو كلهم تجددت العقود ديالهم بفترات مختلفة مع فريق الوداد البيضاوي. ضربة خطأ لفائدة شباب ريف الحسيمة في الجهة اليسرى. أكيد تصلكم أصداء الجماهير ديال فريق الوداد البيضاوي، فهي منتشية فرحة بالنتيجة والأداء أيضا ديال فريقها في هذه المباراة. تماس فائدة فريق الوداد.
بيوض كانت عنده اضافه كبيره منذ دخول اللاعب بيوض. كنعرفوا اللاعب سريع عنده مهارات هجوميه مهمه. اللاعب بيوض الان بيوض كيجد نفسه محادثه ديال اللاعبين وضربه خطا لفائده فريق شباب الريف الحسيمي. رشيد حسني للجهه اليسرى عند اللاعب كوروما يحاول كتضيع منه الكره. اللاعب كوروما كتبقى عند لاعبي فريق الوداد وانطلاقه ولكن تدخل اللاعب رشيد حسني بعد خروج اللاعب المباركي. يصبح الان هو صانع الالعاب يمكن نقولوا ديال فريق شباب الريف الحسيمي على مستوى وسط الميدان. كره مع فريق الوداد. بكاري كوني بكاري ماذا سيفعل؟ كحسب بالكره ديالو ولكن ما كيمرش. كترجع الكره عند اللاعب القاسمي عوده عند النقاش. كره في وسط الميدان. محمد بن رابح يوسف رابح. كتبقى الكره عند لاعبي فريق الوداد. الحيلوله دون السقوط في فخ التسلل من جانب لاعبي فريق الوداد. بلال أصوفي فال ماذا سيفعل من الجهه اليسرى عند كوني ولكن تدخل الدفاع اللاعب سليمان. كترجع عند لاعبي فريق الوداد وضربه خطا لشباب الريف الحسيمي للاعب بيوض. لاعب بيوض يلعب لأندية عديدة. النادي المكناسي أولمبيك أسفي. في وسط الميدان عند فريق الحسيمي كتضيع وضربة خطأ يقول الحكم لفائدة فريق الشباب الريف. لعبت الكرة بسرعة. عمليات هجوميه انما محتشمه من جانب لاعبي شباب الريف الحسيمي لانه يبذل مجهود على مستوى وسط الميدان ولكن مجرد الوصول لخط الدفاع ديال الوداد كتنعدم الفعاليه تماما من جانب لاعبي فريق شباب الريف الحسيمي. محمد بن رابح الخبره هو ابراهيم النقاش ايوب القاسمي العمراني رابح. الجهه اليمنى عند نوصير معروف بانطلاقاته من الرواق الايمن. نوصير كيمرر الكره تجاه اللاعب الكحل كيحصد بالكره ديالو مازال محصد الكره ديالو كيراوغ. ايوب القاسمي في وضعيه جيده فعلا كيمر في اتجاه اللاعب كوني كيرجع مره اخرى. بلال أصوفي محمد بن رابح. هل هو الهدف الرابع بصدد التهيئ الخطوات الأولى. عودة في نوصير يمرر ولكن تدخل الدفاع كترجع مرة أخرى عند نوصير مرة أخرى كرة عالية صاب المعترك عند بكاري كوني يسدد والحارس أوطاح على الرغم من 3 ديال الأهداف اللي دخلت الشباك ديالو فهو يعني بذل مجهودات في حدود الإمكانيات ديالو. كنعترض سبيل واحد الكره قويه ديال اللاعب الهجوج الان كيمنع اللاعب بكاري كوني من تسجيل الهدف في هذا الاثناء. الهدف الرابع للوداد. كوني في التنفيذ والدفاع كيخرج الكره كترجع مره اخرى عند الوداد. محمد بن رابح أصوفي بلال كتضيع منه الكره. هجمه لفائده فريق الشباب الريف الحسيمي. سعيد الزايدي وتماس يقول الحكم لفائدة فريق شباب الريف الحسيمي. وسيد مصطفى مديح يطلب من اللاعبين توجه صوب المعترك ديال فريق الوداد البيضاوي تكون جرأة أكبر
فوتوكوما كوروما لما كتضيع الكره. عبد اللطيف نصير انطلق عبد اللطيف ولكن كتضيع منه الكره. تسديد منور للجهه اليسرى. فوتوكوما يمرر والكره عند الحارس بدر الدين بن عاشور بكل سهوله. تدير الكره للاعب فال مسجل الهدف الثالث. والجماهير الوداديه تنتظر قرارات الحكم او بالاحرى المدرب توشاك فيما يخص اللاعب فابريس اونداما. قل اونداما على الخصوص انه ربما وضعيه الشافني قد تكون خارج الحسابات ديال المدرب توشاك، انما علينا ان ننتظر الايام القليله القادمه. محمد بن رابح، هشام العمراني، دقائق الأخيرة من عمر هذه المباراة. 3-0 لفائدة الوداد. هذا الدفاع محمد بن رابح، نقاش بن رابح في ثنائية على مستوى وسط الميدان. بكاري كوني. استهلاك الوقت بالنسبه للاعبي فريق الوداد البيضاوي في انتظار الاعلان عن نهايه المباراه. نتيجه واضحه وعريضه 3-0. بن عاشور، ابراهيم وتماس فائده فريق الوداد. تدخل اللاعب رشيد حسني. زهيد، هذا عند اللاعب جول سليمان ديوف. زاهد، سعيد الزايدي، تسديد المنور، تغيير المكان ديال الكره للجهه اليسرى عند لاعب فوتوكوما وتماس لشباب ريف الحسيمي. فوتوكوما تضيع الكره للاعب الجابوني. انطلاقه في وسط الميدان لفائده فريق الوداد، ولكن تدخل اللاعب جيل سليمان. بيوض فكره كانت جيده، ولكن هناك العمراني كانت هو ايضا قراءته الفكره ديال اللاعب بيوض. محمد بن رابح، تسير الكره كما شاء لاعب فريق الوداد في انتظار صافره النهايه. 3 دقائق كوقت بدل ضائع. الحكم السيد كريم الصبري من عصبة الدار البيضاء. العمراني، هذه الفرصة لإضافة الهدف الرابع بالنسبة لفريق الوداد، ولكن يمكن نقول تهور من جانب اللاعب ياسر الكحل اللي كانت فوق الرجل ديالو. فرصة الهدف الرابع تهور، حتى لا نقول شيء آخر بالنسبة لي اللاعب ياسر الكحل اللي كان بإمكانه إضافة الهدف الرابع بكل سهولة. نسير نحو نهاية هذه المباراة بفوز لفريق الوداد، فوز كبير. انطلاقة هنا ولكن تسلل، يقول الحكم المساعد، تسلل ديال اللاعب بكاري كوني.
من 3 نقاط مكنت فريق الوداد من الالتحاق بصدارة الترتيب إلى جانب فريق المغرب التطواني. بقى ترتيب مؤقت بطبيعة الحال. أيوب القاسمي، تمريرة وتسلل. فعلا هذه المرة كان تسلل واضح ديال اللاعب بكري كوني. العدو الأول والأخير ديال بكري كوني هو التسلل في العديد من المرات. سعيد الزايدي، دخلنا الدقيقة الأخيرة من الوقت بدل ضائع. الوداد يفوز ب3 ديال الأهداف ل0 لحد الآن. ياسر الكحل، الكحل اللي كان قريب من تسجيل الهدف الرابع. كاينش ضربة خطأ. لاعب جيل سليمان استرجع الكرة بشكل جيد. ما كاينش حلول كثيرة عند لاعبي فريق شباب الريف الحسيني. سعيد الزايدي كيضطر للرجوع للوراء وضربة خطأ يقول الحكم لفائدة فريق شباب الريف الحسيني للاعب سعيد الزايدي الظهير الأيمن. زكريا زاهد قد تكون لآخر كرة والثانية الأخيرة من دقائق. فعلا في هذه الأثناء السيد خالد نوني يعلن عن نهاية المباراة بفوز واضح وصريح لفريق الوداد البيضاوي ب3-0. هنيئا لفريق الوداد والمدرب توشاك. نتيجة تخلي سيد مصطفى مديح يراجع العديد من الأوراق بالنسبة لفريق شباب الريف الحسيمي حتى لا يلقى العديد من المتاعب وحتى لا يتعذب أكثر في الدورات القادمة. شكرا لكم مشاهدي الكرام. نتابع مرة أخرى الأهداف اللي تسجلت في هذه المباراة، 2 منها عن طريق اللاعب الهجوج، وهذه الطريقة اللي جاء بها الهدف الثالث كان طريقة رائعة اللي يشتغل فيها بشكل كبير اللاعب بكري كوني. نلاحظ هنا وضع كرة على طبق للاعب فال عبد اللي سجل الهدف الثالث. شكرا لكم مشاهدي الكرام. نهاية المباراة بفوز الوداد 3-0. إلى اللقاء. Ses rêves, sa volonté, son avenir, le talent, nous, on y croit. Main dans la main pour les victoires de demain. تمتع بكرة القدم مع جيلة بلو دو بلوس. أفريقيا الاختيار الصائب. انا الشيف محا، عندي 22 عام ديال التجربه في الطبخ، واليوم في الجبلي غادي نفاجئ ونفرح واحد العائله. جبلي هو الوحيد اللي 100% طري ولذيذ في الخبز وحتى في الطبخ.